السلام عليكم. في هذا التوتوريال غادي نشوفوا كيفاش نديروا عملية الجمع في اكسل بطرق مختلفة، يعني لا فورمول الصوم. هنا عندنا ان طابلو اللي سيزيد فيه لي دوني. غادي نبداو بلا صوم ديال لي كولون. دونك غادي نمشي لا سيلول اللي بغيت ندير فيها لا صوم وغنكليكي حتى كيبان لي الكورسور، ثم تنكتب ايغال ونكتب صوم. ولكن مجرد ما كتبت اس اكسل عطاني اون ليست ديال لي فونكسيون باش نعزل فيهم. الوغ غادي نخدم هاد لا بار دو ديفيلمون باش نقلب على لا صوم، وملي نلقاها كنكليكي عليها دو فوا. الوغ ها هي تكتبت ليا في لا سيلول، وعطاتني هنا لتحت واحد الفناتر صغيره اللي فيها الشرح ديال هاد لا فورمول، يعني الصوم ديال نومبر 1 نومبر 2 ايتترا. انا بغيت لا صوم ديال هاد لي نومبر من هنا حتى لهنا. اذا غادي نكليكي على الرقم الاول ونضغط على لا سوري حتى نسيليكسيوني لي نومبر اللي بغيت ندير ليهم لا صوم، ثم نطلق. هنا في لا سيلول تكتبت ليا لا ريفيرونس ديال هاد المجموعه ديال لي سيلول بي 3 دو بوين بي 9، يعني لا كولون بي من لا لين 3 حتى لا لين 9. هاد لي دو بوين كتعني ان توت لي سيلول ما بين لا سيلول بي 3 و بي 9 راه داخلين في هاد لا سيليكسيون. ثم ندير اونطري، وهنا في لا سيلول كتبان لينا لو ريزولطا. اما في لا بار دو فورمول كتبان لينا لا فورمول. دابا غنديرو طريقه اخرى اسهل من هذه اللي درنا. تنكليكيو في لا سيلول، ثم تنمشي لاكوي ونمشي لاديسيون ونكليكي على هاد سيغما، ومباشره كتكتب لينا لا فورمول ديال لا صوم في لا سيلول، ثم اكسل كيقترح علينا هاد المجموعه ديال لي سيلول. بما انه هاد لا سيليكسيون هي اللي بغينا غادي نديرو اونطري. طريقه اخرى غادي نسيليكسيوني لا سيلول اللي بغيت ندير فيها لا صوم، وغادي نكتب لا فورمول في لا بار دو فورمول. غنمشي لهنا وغادي ندير ايغال وغنكليكي على هاد اف اكس، غادي تخرج ليا هاد لا فenêtre و تنسيليكسيونيو اون كاتيجوري. لا صوم كاينه في مات اي تريغو. الا ما عندكمش كتكليكيو على هاد لا فليش وتقلبوا عليها، راه كاينه هنايا. تنجي تنزل هنا في هاد لا بار دو ديفيلمون، كنمشي لاس، فوالا ها هي تنكليكي عليها وتندير اوكي. فوالا تتخرج ليا اون دوزيام فenêtre اللي هي argument de la fonction، وهنا كاينه اون بروبوزيسيون دو بلاج دو سيلول اللي هي دي 3 دي 9، يعني من هنا حتى لهنايا داكشي اللي بغينا، وتيكتب ليا هنايا لي نومبر اللي غيدير لهم لا صوم. غادي نفاليدي باوكي، اي فوالا لو ريزولطا تكتب ليا في لا سيلول، وهنا في لا بار دو فورمول كتبت ليا لا فورمول. دابا غادي نديرو لا صوم ديال لي لين، يعني لو نومبر دور ترافايي بار امبلويي. دونك غادي نمشيو لا سيلول اللي غنديرو فيها لا صوم، وغادي نمشيو لهنايا لاكوي اديسيون لهاد صوم اوتوماتيك وتنكليكيو عليها. اوتوماتيكمون تتخرج لنا لا فورمول افيك لا سيليكسيون ديال لي دوني ديالنا. من بي 3 حتى دي 3 وتنديرو اونطري باش نفاليديو. دابا غنديرو لا صوم ديال لي زوطخ لين بلا ما نعاودو لا فورمول من جديد. غادي نجي لهاد لا سيلول في القنت ديالها هنايا، غادي تبان لينا ديك الكخوا وغنكليكي، نبقى ضاغطه ونحرك لا سوري حتى نكمل لي لين اللي بغيت ندير فيهم لا صوم ونطلق.
voilà, automatiquement la somme ديال les autres lignes تخرجوا ليا. alors الا كليكيت في une cellule voilà تتبان ليا في لا بار دو فورمول voilà la somme ديالها من هذه مثلا من B4 حتى ل D4 يعني من هنا حتى لهنايا يعني لا لين 4 et la colonne B ou D. دابا غندير لا somme ديال لي نومبر دور travaillées في لو تريمستر كله janvier février mars. alors هنا في لا سيلول غادي نكليكي دو فوا حتى يبان لي الكورسور وندير ايغال ونكتب لا somme فوالا نقلبو عليها هنا هي جو كليك كتعطيني هاد لا بارونتيز وتنجي لهنا تنسيليكسيوني لا بلاج اللي بغيت ندير لها لا somme. alors غادي نسيليكسيوني جانفيي puis février et mars. voilà عطاتني من B3 حتى ل D9 وتنفاليدي بونطري et voilà عطاتني لا somme. دابا غندير لا somme ديال جانفيي et mars. alors هنا في لا سيلول تنكليكي دو فوا تنكتب ايغال وتنكتب لا فورمول. alors voilà تنقلبو عليها تنكليكي دو فوا تعطيني لا بارونتيز. دابا غنسيليكسيوني جانفيي اي مارس دونك غنكليكي على جانفيي غنسيليكسيوني فوالا وغنطلق وغادي ندير كونترول ونجي لمارس ونكليكي عليه حتى هو ونسيليكسيونيه ونطلق. وندير انتري اي فوالا. alors دابا غنديرو ان اوتر اكزامبل. مثلا الا بغينا نديرو لا somme ديال دي سيلول مفرقين غنجيو لهاد لا سيلول وغنديرو ايغال. alors غنجي لهنايا غادي ندير ايغال ونكتب somme ونفتح لا بارونتيز ونكليكي على لي سيلول اللي بغيت ندير لهم لا somme. مثلا بغيت ندير لا somme ديال هادي alors جو كليك ونبقى ضاغطه على كونترول ونمشي لأون اوتر سيلول اللي بغيت ندير لها لا somme حتى هي فوالا هادي عطاها ليا بالزرق وهادي دار ليها الاحمر وغنمشي اون اوتر سيلول فوالا دار ليها اون اوتر كولور ديفيرونت ونمشي لهنايا ونعزل كاع لي سيلول اللي بغيت ومن يسالي نحيد يدي لا كونترول وندير اونطري. alors دابا بغيتكم تردوا البال الا كنتو غادي تستعملوا هاد لا somme اوتوماتيك ردوا البال لا تكون عندكم اون لين ما فيهاش لي دوني. مثلا كوم اكزامبل غنحيدوا هاد لا لين غنسوبريميو لي دوني اللي فيها. الا جينا هنا ودرنا لا somme اوتوماتيك تيعطينا لا somme غير من E5 غير من لا لين 5. كنتمنى تكونوا استفدتوا من هذا الدرس وما تنساوش تشاركوا في القناة وتكليكوا على جيم. السلام عليكم والى اللقاء.